السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ مروة في وصفة جديدة. اليوم غنشارك معكم هاد الغريبة اللي كتجي غزالة بزاف بزاف وسهلة وبمكونات اللي هي بسيطة. ويلا معايا تشوفوا معايا الوصفة من الاول حتى الاخير. فبالنسبه للمقادير راهم ساهلين. نحتاج جوج البيضات، كاس ديال السكر ثقيل او سكر كلاصي مغربل، واحد سكر فاني تنسيم، شويه ديال الملح، قشر او مبشور حامضه، واحد 250 غرام مارغرين، وغنحتاج جوج ديال الخمارات، الدقيق حسب الخليط. فبالنسبه للخماره انا عندي فيها 20 غرام، داكشي علاش غناخذ منها غير جوج ديال المعالق. فاول حاجه بسم الله غنبداو بها هي غنخدموا الزبده مع السكر كلاصي والسكر فاني كما غتشوفوا معايا. فهنايا بعد ما خدمت الزبده مزيان فزت عليها كاس ديال الزيت وجوج ديال البيضات، وغنزيد عليها كذلك مبشور ديال الحامضه، وغادي نرجع نخلط كلشي مزيان البنات حتى ديك الزبده ما تبقاش في طرف والزيت في طرف، يوليو منسجمين كما شفتوا معايا. فدابا بعد ما نسجموا ليا، فبالنسبه للخميره كما قلت لكم عندي فيها 20 غرام، فغناخذ تقريبا واحد جوج ديال المعالقات صافي، وغادي نزيد دقيق حسب الخليط. فبالنسبه للدقيق البنات راني مغربلاه من قبل، فداك كما كنقول لكم دائما الدقيق بقاو تدفوه تدريجيا باش ما نحصلوش على عجين اللي تكون قاصحه وتجينا الحلوى قاصحه وما تجيناش هشيشه. كما شفتوا معايا غنبدا نضرب في هكا الدقيق تدريجيا، فضروري البنات الدقيق يكون مغربل كما شفتوا معايا صافي. وغادي نبدا نجمع الحلوى ديالي حتى تجمع ليا ان شاء الله، وغنرجع معاكم. فهنايا بعد ما تجمعات ليا الحلوى كما شفتوا، فراه خاصها البنات تكون العجينه ديالها رطبه كما غتشوفوا معايا. فالعجينه البنات تكون رطيبه. فهنايا بديت كنكور البنات العجين. فبالنسبه لهنايا عندي بياض البيض مع قطرات ديال الحامض وضربتهم. هنا عندي الكاوكاو بلدي مزيان، وهنا عندي كاوكاو محمر مع قشره ديالو وهرمشته. بعد ما كورتها غندوز لها وجه هكا في بياض البيض، وغندوزها في هكا في الكاوكاو مهرمش، وغنوضعها في اللاطه كما شفتوا معايا، وغادي ندير ليها كاوكاو بلديه هكا من الفوق. انا بعد ما ستفت الحلوى ديالي فغندخلها للفران العافيه تكون من تحت منها حتى طيب، ونهبطها لتحت تحمر، ونتلاقى معكم ان شاء الله في الشكل النهائي. فهكا كيجي الشكل النهائي ديال الغريبه ديالنا. فكنتمنى يا ربي تنال الاعجاب ديالكم. فراه كتجي رائعه بزاف وكتجينا هشيشه البنات كما شفتوا. فانا زينتها ببعض الخطوط ديال الشوكولاته الابيض كما شفتوا، تقدروا ديروا حتى الاسود. فراه كتجي رائعه بزاف وهشيشه بزاف، وفي نفس الوقت اقتصاديه وسهله بزاف وغريبه اخر لحظه. فكنتمنى يا ربي تكون نالت الاعجاب ديالكم،
ونالت الاستحسان ديالكم ان شاء الله وتجربوها وتنجح لكم. فكنشكركم بزاف بزاف على المشاهده والمسانده ديالكم، وكنقول لكم السلام عليكم، ونتلاقى معكم في وصفه اخرى ان شاء الله.